اللهم يا ربي إليك مددت يدي، وفيما عندك عظمت رغبتي، فاقبل يا رب توبتي، وارحم ضعفي، واغفر خطيئتي، واقبل معذرتي، وأسعد قلبي، واشرح لي صدري يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلني لنعمك من الشاكرين، ولقضائك من الراضين، ولذكرك من المتلذذين، ولكتابك من المتمسكين، ولرضاك من الطامعين، ولرزقك من الساعين، وعن النار من المزحزحين، ولجنتك من الداخلين، وفي الفردوس من الخالدين، بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم لا تشغل عقلي بما يقلقه، ولا قلبي بمن لا يرحمه، ولا وقتي بمن لا ينفعه. اللهم لا تحرمني خيرك بقلة شكري، ولا تتركني بقلة صبري، ولا تحاسبني بقلة استغفاري. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك وجودك عمن سواك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية دوامها، ومن العيش أرغده، ومن العمر أسعده، ومن الإحسان أتمه، ومن العمل أصلحه، ومن العلم أنفعه، ومن الرزق أوسعه، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الذي لا تسكن النفوس إلا بحبه، ولا تطمئن القلوب إلا بذكره، ولا يدرك النجاح إلا بتوفيقه، ولا تنال السعادة إلا بطاعته. اللهم ارزقنا حب الطاعة، ولذة المغفرة، وكره المعصية، وحسن الخاتمة يا أكرم الأكرمين. اللهم فرج أمورا ضاقت بها صدورنا، وعجزت بها حيلتنا، وقل بها صبرنا، وأسعد قلوبنا بما أنت أعلم به منا، واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا، بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إن نواصينا بيدك، وقلوبنا في قبضتك، تعلم منقلبنا ومثوانا، وسرنا ونجوانا، فاستر ذنوبنا وعيوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع،
ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا طيبا واسعا، وعملا صالحا متقبلا، وجسدا صابرا، ويقينا صادقا، يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا يا ربنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا ولا ملجا إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وأحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها، ومن السعادة أكملها، ومن الأمور أيسرها، ومن الخواطر أوسعها، ومن حوائج الدنيا والآخرة أفضلها. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا، وصبرا جميلا، وقولا سديدا، وفتحا مبينا، ونصرا عزيزا، وحسابا يسيرا، وجنة وحريرا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم ما أنزلته من خير في هذا الشهر الكريم فاجعل لنا فيه نصيبا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا فيه من عبادك الصالحين، ومن عبادك الصائمين، ومن عبادك القائمين، ومن عبادك القانتين، ومن عبادك الذاكرين، ومن عبادك المستغفرين، ومن عبادك المقربين، ومن عبادك المتوكلين، ومن عبادك الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم ارزقنا فيه رحمة الأيتام وإطعام الطعام وإفشاء السلام وصحبة الكرام بفضلك يا ذا الجلال والإكرام.